السلام عليكم. اذا وصلنا للجزء الثاني ديال هذا الكي سي ام اللي فيه 40 سؤال. كنحاول انني نشرح لكم كل سؤال كنشرحه بواحد الطريقه اللي هي بسيطه وسهله افيك دي زيكزامبل باش ديك الساعه تفهموا مزيان داك الجواب ديال داك السؤال، وحتى الى طاح لكم في امتحان السؤال بواحد الطريقه اللي هي مختلفه تقدروا انكم تعرفوا الجواب ديالو. داكوغ، دونك وصلنا للسؤال رقم 11 في هذا الجزء الثاني. يقول لك: au cas où l'entreprise a vendu un matériel de transport après l'utilisation, on va le considérer comme produit d'exploitation, produit financier ou produit non courant. الجواب الصحيح هو produit non courant. يعني l'entreprise ملي كتبيع واحد لو ماتيريال دو ترونسبور، matériel de transport تيكون نورمالمون في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، يعني واحد لي موبيليزاسيون اللي لونتربريز كتشري باش انها دير لو ترونسبور ديال لي مارشانديز ديالها، السلعه ديالها، تليفريها اكسيتيرا. يعني ديك نورمالمون سيت اون ايموبيليزاسيون اللي تيبقى في لونتربريز ا لون تيرم. يعني ملي كتشري مثلا لونتربريز واحد الماتيريال على اساس انه تستافد منه اكثر من عام، يبقى اللي فيها مده ديال اكثر من عام. وملي كتجي واحد الوقيته مثلا داك لو ماتيريال قدام ولا صافي فوالا وقع فيه شي ديفو تتبيعو. دونك ملي غادي تبيعو هاد لو برودوي هذا، واش هاد عمليه البيع واش نقدروا اننا نقولوا واش يفي بارتي دو لاكتيفيتي دو لونتربريز؟ يعني واش دائما هاد لونتربريز غادي تبيع ماتيريال دو ترونسبور كل شهر ولا كل سيمانه، او لا سي ان برودوي اللي هو فينانسيير، او لا سي ان برودوي نون كور يعني كيوقع مرة على شحال. دونك الجواب الصحيح هو نون كور، يعني على شحال لونتربريز كتبيع لي زيموبيليزاسيون. داكوغ. سؤال 12 قال لك: si le comptable constate que l'entreprise possède l'argent en banque, le résultat sera bénéficiaire. واش فري فو ولا با توجور؟ الجواب الصحيح هو با توجور. يعني قال لك هنا في هذا السؤال واش الكونطابل ملي كيشوف بلي لونتربريز عندها الفلوس في البنكه واش دائما لو ريزولتا غادي تخرج لنا بوزيتيف؟ ماشي دائما. يعني تقدر انه مثلا لونتربريز عندها مثلا في لو كونط بونكير ديالها مثلا 7000 درهم، ولكن عندها بزاف ديال لي شارج، لي كليون كتسال لي كليون، غادي تخرج لنا لو ريزولتا نيجاتيف. واخا عندها الفلوس في البنكه ولكن داكشي اللي ناقصه اكثر من داكشي مثلا اللي عندها في لابونك. داكوغ. دونك هذا هو الجواب ديال السؤال. سؤال 13 قال لك: comment on peut trouver le compte des bâtiments facilement dans le plan comptable? واش on cherche au hasard ولا on commence par la classe puis la rubrique puis le poste puis le compte؟ الجواب الصحيح هو اننا كنبداو دائما بلا كلاس بوي لا روبريك بوي لو بوست اي بوي لو كونت. دابا لو كونت اكزاكت ديال الباتيمون شحال هو 23 21. كيفاش تلقيناه؟ دائما كنبداو بلا كلاس. دونك باتيمون دائما في اي اكزرسيس بقاو غاديين بهذا البرانسيپ. باتيمون شنو هي؟ باتيمون هي واحد الحاجه، باتيمون واحد الحاجه اللي نسولو راسنا واش كتبقى في لونتربريز على المدى البعيد، على المدى المتوسط، او على المدى القريب. كتبقى واحد السيمانه وصافي كدوز. باتيمون يعني واحد الحاجه، واحد البنايه مثلا لونتربريز كتشريها باش انك تبقى فيها على المدى البعيد. يعني دائما في المدى البعيد دو راسكم سي ايموبيليزاسيون. دونك ايموبيليزاسيون من كلاس 2. دونك احنا من شحال دابا عرفنا شحال على المدى البعيد ايموبيليزاسيون 2، يعني كنقيدو جوج لا كلاس 2. ملي غادي نمشيو لا كلاس 2 فيها بزاف ديال لي روبريك. فيها روبريك ديال ايموبيليزاسيون نون فالور ما عندهم حتى شي قيمه، واش لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل يعني لي زيموبيليزاسيون اللي ما تنقدرش نتوشيو، ولا دي زيموبيليزاسيون اللي تنقدروا نتوشيو، او لا دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. باتيمون يعني بنايه، واش شي حاجه اللي هي ما عندها حتى شي قيمه ولا ما كنقدروش نقيسوها، او لا تنقدروا نقيسوها، ولا فينانسيير. بطبيعه الحال باتيمون تنقدروا نقيسوها، دونك نقدروا نقولوا بلي راه فينانسي كوربوريل لا روبريك ديالها هي 23. دونك احنا دابا لقينا لا كلاس ولقينا لا روبريك غير بالفهمه ديالنا وصافي. دونك هي 23. ملي غادي نمشيو لزول بلون كونطابل غادي نقلبوا على لا روبريك 23، تحت منا
غادي تلقاو لو كونت ديال باتيمون ساهل. دونك هاد الطريقه هادي ديروها في اي كونت بغيتو تلقاو، سيروا بهاد لو برينسيپ، بقاو تسولوا اسئله ديك الحاجه كيفاش دايره، واش لون تيرم موين تيرم، وشويه بقاو تحللوها غير لوجيكمون حتى تلقاو لو كونت ديالها باش يجيكم داكشي ساهل. اوكي. ندوزو للسؤال رقم 14. قال لك on trouve dans l'actif immobilisé les créances des dettes fournisseurs ولا لو ماتيريال دو ترونسبور. الجواب الصحيح هو سي. يعني كيف ما قلت لاكتيف ايموبيليزي واحد لاكتيف كاع داكشي اللي عند لونتربريز اللي كيبقى ليها مده طويله. لي ديت فورنيسور محسوب على الباسيف، لي كريونس محسوبين على لاكتيف سيركولو. دونك ماتيريال دو ترونسبور راه تيبقى لينا في لونتربريز واحد المده اللي طويله اكثر من عام، عامين، 3 سنين. داكور. دونك فوالا هذا هو تقريبا لو برينسيپ. دوزو للسؤال 15. قال لك لا comptabilité générale permet d'enregistrer toutes les opérations réalisées par une entreprise afin que ces dernières puissent connaître sa situation à n'importe quel moment, la déterminer le résultat d'exercice bénéficiaire ou la perte, ou la présenter la situation patrimoniale de l'entreprise. الجواب الصحيح هو la situation patrimoniale de l'entreprise. يعني الجواب سي. يعني l'entreprise كتورينا il nous permet de savoir la situation patrimoniale. يعني l'entreprise اشنو عندها، اشنو اللي في راس مالها، داك راس المال شنو شرينا به، اشنو اللي باقي عند لونتربريز، شحال لي كليون كيسالوها، شحال كتسال الفورنيسور ديالها، شحال عندها في لو كونط بانكير، شحال عندها في لاكيس. هادشي كامل، هاد لي زانفورماسيون كاملين راه كاينين في لو بيلون مقسمين دي كونط. داكور. السؤال 16 قال لك لو باسيف دو بيلون traduit l'origine des ressources que l'entreprise possède et qui ont servi pour le financement de l'actif. Ces ressources se divisent par des ressources internes et externes. تماما. واش صحيح او خطا؟ الجواب صحيح. يعني فلو باسيف هما كاع لي ريسورس اللي كيفينونسيو لاكتيف دو لونتربريز، يعني كاع دوك الفلوس اللي كاينين عند لونتربريز اللي كتشري بهم لاكتيف. هاد لي ريسورس نقدروا نقسموهم لدي ريسورس اللي هما انترن ولا اكسترن. انترن يعني زعما لو كابيتال، يعني دوك مالين الشركه كتكون عند واحد الكابيتال ديالهم كيجمعوها كيتفردوا ما بيناتهم باش يشريو لي ريسورس. هادو هما دي ريسورس انترن يعني ديال الشركه ميم. اولا دي ريسورس اكسترن يعني مثلا لونتربريز ملي ديك الكابيتال ما كتكفيهاش شنو كدير؟ كتمشي كتسلف من عند البنكه ولا مشي اورغانيزم باش انها تكمل داكشي اللي خاصها. هادو هما لي ريسورس اكسترن. ندوزو للسؤال 17. قال لك une charge est caractérisée par entrée d'argent, sortie d'argent, dépenses liées à une activité d'entreprise. الجواب الصحيح هو بي. يعني شارج فيما تسمعوا شارج يعني الفلوس خرجت، سي سورتي دارجون، الفلوس خرجت. الفرق ما بين سورتي دارجون ولا ديبونس ليا على لاكتيفيتي دو لونتربريز، يعني لونتربريز راه كتخرج الفلوس ماشي غير على شي حوايج اللي مرتبطين بالاكتيفيتي ديالها. تقدر تخرج الفلوس مثلا وقع شي عطب، خلصات شي اموند، خلصات لي زانتيغي، يعني ماشي بالضروره دوك الفلوس اللي كتخلص ولا اللي كيخرجوا تكونوا مرتبطين بالاكتيفيتي ديال لونتربريز. داكوغ. السؤال 18 قال لك le solde débiteur du compte client signifie que l'entreprise a une créance envers client, le client a payé la créance ou l'entreprise a une dette. الجواب الصحيح هو A. يعني l'entreprise a une créance envers le client. Le solde débiteur du compte client signifie que voilà، يعني كيف ما قلنا باللي شفنا ديجا في السؤال اللي قبل كاع لي كونت ديال لاكتيف il s'augmente au débit, il se diminue au crédit. Donc في هذا لو كا هادي لونتربريز تنقولوا بلي راه لونتربريز عندها واحد الكريدي الكليان كيتسالى. داكوغ. السؤال رقم 19 قال لك la trésorerie active correspond à l'ensemble des liquidités qu'on trouve dans la caisse ou la banque, l'ensemble des liquidités que l'entreprise doit à la banque. الجواب الصحيح هو A. يعني في la trésorerie active كنلقاو لا بنك كنلقاو لا كيس، يعني كاع دوك لي ليكيد الفلوس اللي تقدر لونتربريز انها مثلا تاخذهم في البلاصه سور بلاص
Voilà. الفرق ما بين مثلا l'argent que l'entreprise peut avoir sur place ou l'argent qu'il peut avoir à long terme, c'est que مثلا نقدروا نقولوا مثلا l'entreprise عندها واحد التيغا، عندها واحد الارض كاين في لي زيموبيليزاسيون، هذا راه فلوس كيسوى الفلوس، ولكن باش تبيعو راه ما كاينش كتبيعو في البلاصه. مثلا داك الارض غادي تقول بلي راه اليوم بغيت نبيعها صافي راه غادي نتخلص فيها، خصها تسنى دي بروسيدور اكسيتيرا. باغ كونطخ مثلا في لا بنك في اي وقيته لونتربريز رشقات ليها انها في اي وقيته رشقات ليها انها دوك الفلوس تخرجوا راه غادي تخرجوا. هذا هو الفرق. السؤال 20 قال لك une facture de doigt constitue un produit et augmente le résultat de l'entreprise. vrai ولا faux؟ الجواب صحيح vrai. يعني l'entreprise فاكتور دو دوا ملي كنبيعو لونتربريز كتبيع شي حاجه كدير واحد الفاكتور دو دوا. دوك لي زيلمون راه كان باعت شي حاجه ديك الفلوس اللي باعت بهم راه يلوغمونت لو ريزولتا دو ليكزارسيس. داكور دونك هذا هو الجزء الثاني ديال هاد الكيو سي ام. نتلاقاو في لا 3 بارتي ديال هاد الكيو سي ام.